عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هاد لا فيديو كيف ما كتشوفوا ان شاء الله غادي نطرقوا للدرس ديال لورغانيزاسيون دو شونتي. غادي نشوفوا مع هاد التي بي اللي عندنا فيه هاد الاسئله، غادي نحاولوا نفهموا هاد التي بي مزيان ونجاوبوا على الاسئله ديالو. دونك اول حاجه عندنا هنايا عطينا ديزينياسيون ديال كل طاش، وعندنا لونيتي ديالها والكونتيتي. عندنا في هاد الجدول الاخر عندنا مثلا ديزينياسيون ديال البيطون دو بروبرتي فيه سي بي جي 35، عندنا هنايا سي بي جي 45 بالنسبه للصابل، وهنا الكرافيي ولو لا جيفون. هنايا عاطينا البي واحد فيه هاد لي زيليمون، وعندنا البي دو فيه الفورم دو دالاج. بالنسبه لهنايا عندنا ماسونغي اون فونداسيون، عاطينا هنايا 7% باغ متر كوب، وعندنا ماسونغي اون اليفاسيون عطينا ليبيسور ديالو اللي هو 20، وعطينا 5%. بالنسبه هنايا الغاسيون ديال البريك عطينا 12 شونس باغ متر كاري. وعندنا هنايا بالنسبه للسيمون اون ساك عندنا ساك ديال 50 كيلو، وعندنا صابل ايغرافيي عندنا 6 متر كوب. وبالنسبه لا جيفون اون ساك عندنا 1/2 كيلوغرام. هنايا قالوا لينا نكالكوليو لي كونتيتي دو بيطون اي مورتي بور رياليزي لوفراج، يعني خاصنا نكالكوليو لي كونتيتي ديال هاد البيطون اللي عندنا ولي مورتي. دونك عندنا هنايا اول حاجه هو عندنا هنايا البيطون دو بروبرتي. بالنسبه للبيطون دو بروبرتي عندنا كيساوي هنايا 8.50 متر كوب. هذا هو اول بيطون عندنا، حيت قالوا لنا كالكوليو لي كونتيتي دو بيطون. عندنا اول حاجه هو البيطون دو بروبرتي، وبالنسبه لهنايا عندنا بي واحد. عندنا بي واحد اشنو كيساوي؟ فيه سوميل والشيناج لونغرين البوطو والبوتر والبلونشيهو، يعني هادو غادي نحاولوا نجمعوهم. عندنا هنايا بالنسبه للسوميل ايزولي عندنا 55. بالنسبه للشيناج عندنا الشيناج مع اللونغرين بجوج عندنا 22.80. عندنا اللونغرين جمعناه مع الشيناج حيت هنايا مجموعين الكونتيتي ديالهم مجموعين. عندنا البوطو فيه 5.65. بالنسبه للبوتر فيها 15.50. بالنسبه للبلونشيهو 13.45. عندنا 62.9. هذا هو البي واحد. بالنسبه للبي دو عندنا فيها فورم دو دالاج. بالنسبه للفورم دو دالاج عندنا 12.76. هادو هما لي كونتيتي ديال البيطون. عندنا البيطون دو بروبرتي بوحدو، وعندنا بي ان مجموع فيه هاد لي زيليمون اللي حسبناهم، وعندنا بالنسبه للبي دو فيها غير الفورم دو دالاج. احنا دابا حسبنا غير لي كونتيتي ديال لي بيطون، دابا غادي نحسبوا الكونتيتي ديال المورتي. بالنسبه للمورتي عطينا هنايا بلي ماسونغي اون فونداسيون اون مويلون عندنا 7%. عندنا ماسونغي اون فونداسيون غادي نشوفوا هنايا المور دو فونداسيون عندنا فيه 50-75. غادي نديرو 50-75 في 7/100. بالنسبه لهنايا عطينا ماسونغي اون اليفاسيون. عندنا ماسونغي اون اليفاسيون 122، ولكن عطينا بالمتر كاري العكس ديال هاد الاولى.
عاطينها لنا بالمتر كيوب، ولكن عاطينا هنا ايبيسور 20 سنتيم، يعني غادي نضربو في 0.20 عاد باش نضربو في هاد 5% اللي عاطينا. عطاتنا هنا 4.772. هذا هو الكونتيتي ديال المورتي. بما ان كاينه 5 هنايا نديرو من موراها 5 4 دونك نديرو 73. عندنا هذه هي السؤال الاول ديال calculer les quantités de béton et mortier pour réaliser les ouvrages. يعني البيطون عندنا بيطون دو بروبرتي راه عندنا في الجدول. بالنسبه للبي ان راه جمعنا هاد لي زيليمون اللي عندنا جمعناهم وعطاتنا شحال كتساوي بي ان. بالنسبه للبي دو راه عطينا الفورم دو دالا شحال كتساوي. بالنسبه للمورتي عطينا هاد الماسونغي اون فونداسيون باللي كيساوي 50.75 ضربناها في 7 قسمناها على 100. بالنسبه لهاد الماسونغي اون اليفاسيون عندنا ايبيسور، دونك خاصنا هاد ليبيسور نضربوها في هاد الكونتيتي ابخي نضربوها في 5 ونقسموها على 100. دونك هذا هو السؤال الاول. بالنسبه للسؤال الثاني قالك ديتيرميني لي كونتيتي دي مورتيي دي ماتيريو نيسيسير بور سي اوفراج. يعني غادي نكالكوليو لي كونتيتي ديال هاد لي ماتيريو. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد الطابلو. غادي نديرو هنايا لي ماتيريو، هنايا نديرو لي بوزوان، وهنايا غادي نديرو كالكول ديال لي ماتيريو ديال لي بوزوان ديال لي ماتيريو. المهم عندنا هنايا غادي نشوفو اش من لي ماتيريو اللي عندنا. بالنسبه لهاد الطابلو هذا عندنا هنايا عندنا سي بي جي 35. بالنسبه لسي بي جي 35 فيها البيطون دو بروبرتي والمورتي، دونك غادي نديرو بيطون دو بروبرتي والمورتي، يعني فيها غير جوج ديال الحوايج. عندنا بالنسبه للسي بي جي 45 عندنا فيها بي واحد و بي جوج، حتى هي فيها جوج ديال الحوايج. عندنا بالنسبه للصابل فيها بيطون دو بروبرتي بي 1 بي 2 والمورتي فيها 4. عندنا دابا الكرافي فيها 3. واحد جوج 3 4.